هذا العدد برعاية les laboratoires Novo Nordisk. Salam. Dans la série d'émissions consacrée au diabète, focus aujourd'hui sur l'insuline dont on commémore cette année, en 2021, les 100 ans de découverte. Définissons d'abord, c'est quoi l'insuline? C'est une hormone sécrétée par le pancréas. Chez une personne non diabétique, la sécrétion se fait d'une manière continue pour réguler notamment le taux de glucose dans le sang, ce qu'on appelle communément la glycémie. Lorsqu'on mange, celle-ci augmente légèrement, puis diminue pour atteindre un taux normal. Le glucose récupéré est converti alors en réserve et en énergie. Eh bien, tout ce système ne fonctionne pas correctement chez les personnes qui développent un diabète. في سلسلة داء السكري نركزوا اليوم على الانسولين، هرمون يفرزه البنكرياس عند شخص غير مصاب بالسكري، يتم الافراز بشكل مستمر لتنظيم مستوى الجلوكوز في الدم. عندما ناكل تزداد الانسولين قليلا ثم تنخفض لتصل الى المستوى الطبيعي. يتم تحويل الجلوكوز الذي تم جمعه إلى طاقة. هذا النظام بأكمله لا يعمل بشكل جيد مع الأشخاص المصابين بداء السكري. De quel type de diabète parlons-nous? Type 1, injecte-t-on oui ou non de l'insuline dans ce cas? Type 2, l'insulinothérapie devient-elle une nécessité après une certaine évolution de la maladie? Nous parlerons forcément du passage à l'insuline, sujet que certains patients considèrent délicat. Ce passage est souvent mal compris, mal vécu, inquiétant, une appréhension liée à des préjugés et surtout à un manque d'informations. Il faut savoir enfin qu'il existe plusieurs types d'insuline, ou devrions-nous dire plusieurs familles. Nous allons comprendre tout cela avec notre invité du jour, Healthy Healthy, c'est tout de suite. Et nous recevons aujourd'hui le professeur Zakia Arbouche. Bonjour, professeur. Bonjour. Vous êtes chef de service endocrinologie, diabétologie au CHU Beni Messous Alger. Vous êtes également ancienne présidente de la Société algérienne de diabétologie, SADIAB, carrément membre fondateur également. Merci d'avoir accepté notre invitation. Merci pour l'invitation également. Première question, avez-vous des éléments à rajouter après la définition? Oui, juste après votre introduction, je voulais juste attirer l'attention sur les données récentes de l'étude Stepwise qui a été donc faite en Algérie de 2016-2017 et dont les résultats nous interpellent puisque la prévalence du diabète a augmenté, elle est de 14,4%. Donc باش حبيت نقول يعني للمستمعين باللي داء السكري راهو يزيد في بلادنا، ولهذا يعني لازم ناخذ بعين الاعتبار هذا ce côté donc des connaissances. Très bien. Alors professeur, un détail qu'il faudra peut-être clarifier aussi avec vous dès l'entame de cette émission, s'agit-il d'une perturbation dans la production ou plutôt dans la sécrétion de l'insuline؟ يعني هل هناك اضطراب في إنتاج أو في إفراز الأنسولين؟ كما قلت في المقدمة تاعك يعطيك الصحة، كاين نوعين من مرض السكري، كاين مرض السكري من النوع الأول ومرض السكري من النوع الثاني، وهاد النوعين هما les plus fréquents. هو النوع الثاني، النوع الأول من 10% من مجموع أمراض السكري. و la physiopathologie يعني المعنى تاع la physiopathologie تاعهم ماهيش كيف كيف. المرض السكري من النوع الأول هو يعني أن البنكرياس ما يفرزش الأنسولين، المريض ما عندوش الانسولين، لازم له الانسولين باش يعيش. والمرض السكري من النوع الاول كي يبدا المريض يشيان بزاف، يعطش بزاف، يعني الاعراض تكون تبان بزاف. Donc تمتم نقدروا نقولوا بلي هذا عنده مرض سكري ونمدوا له الانسولين لان البنكرياس تاعو ما يفرزش هذا الهرمون اللي لازمه باش نقدروا نستعملوا السكر. اما مرض السكري من النوع الثاني اللي هو يعني اللي نصيبوه بالكثره 90% من امراض السكري منتشر donc بزاف، وهذاك النوع اللي ماشي ما عندوش الانسولين، عنده الانسولين mais الانسولين ما تخدمش مليح. كي نشخصوا مرض باللي عنده مرض سكري من النوع الثاني، هذه حاجة يعني مهمه. يكون هذاك المرض كان مشى فيه بالك 5 سنين، 6 سنين من قبل، بلا ما يكون يحس به، لان ما كاش اعراض. كي نشخصوه بلي عنده مرض السكري من النوع الثاني، يكون البنكرياس تاعو يخدم mais ما يخدمش كيما واحد اللي ما عندوش مرض سكري. ومع السنوات يبدا ينقص même هذاك الانسولين اللي هو يفرزو يبدا ينقص. يعني باش يفهم المريض، الانسولين نعبروها كي اللي راهي مفتاح. هذيك الانسولين واش دير؟ كي ناكلو السكر يطلع في الدم، باش يكون معدل هذاك المفتاح يروح يحل الخلايا باش هذاك السكر يدخل في الخلايا ونستعملوه. المرض السكري من النوع الاول ما عندوش الانسولين، donc لازم نمدوا له حنا الانسولين بالدواء. والمرض السكري من النوع الثاني عنده الانسولين mais ماهيش تخدم مليح. اذا كاين يعني des méthodes, des façons de prendre en charge le patient. Alors, peut-on parler, professeur, de facteurs de risque؟ يعني هل نقدروا Mais bien sûr. نتكلموا على عوامل الخطر؟ عوامل الخطر راهي باينه. على العامل الخطر الاول هي السمنه، خاطر السمنة هي اللي توصل لنا l'insulino-résistance، لان مرض السكري من النوع الثاني قلنا عنده الانسولين mais الانسولين ما تعملش مليح، خاطر il y a une insulino-résistance. لازم الانسولين كي تروح للعضله، لازم العضلة هذيك باش تستعمل السكر ويحبط نسبه السكر في الدم. الكبده ثاني، الانسولين تروح للكبده باش كي في النوم، كي نكونوا نايمين الصباح كي نوضوا يكون السكر تاعنا معدل. واش يصرى المرض السكري اللي عنده السكر من النوع الثاني؟ في الليل الانسولين ماشي كافيه ولا ما تخدمش مليح، اذا يقعد السكر، الكبده تقعد تفرز في السكر، والصباح ينوض السكر تاعو طالع. اذا هذه اللي دير مشكله. علاش؟ parce que au début المريض راهو يسمان. هذيك السمنة واش دير؟ هذاك الشحم يتربى في الكبده، يتربى في العضلات، يولي ما يخليش الانسولين تخدم مليح. الانسولين تولي il y a une résistance à l'insuline، يعني الانسولين كاينه mais malheureusement ما تخدمش مليح. اذا النقص في الوزن يساعد باش المريض يعدل السكر تاعو، bien sûr مع الادوية اللي لازمه. Très bien. Alors, visiblement, il y a plusieurs types d'insuline, plusieurs familles. كاين انواع، عائلات، كيفاش نقدروا نصنفوهم بروفيسور؟ يعني نصنفوهم، كاين انواع من العائلات تاع الانسولين، والانواع هادو تطوروا مع تطور الزمن. بكري كي بدينا la diabétologie كانوا ما عندناش les insulines pures, les analogues de l'insuline كما في الوقت الحاضر. الوقت الحاضر يعني المريض عنده يعني panoplie تاع الادوية اللي تناسب اختيار، ولا الطبيب تاعو اللي رايح يخير على حساب المرض ديالو، على حساب الخصوصيات ديالو. Alors, les familles d'insuline، كاين الانسولينات السريعه، les insulines rapides. هذيك علاش نسموها سريعه؟ خاطر كي تناول الوجبة تاع الاكل لازم له انسولين اللي تريح تحبط السكر مباشرة مع الاكل. Donc هاد les insulines يصلحوا باش يساعدوا la glycémie post-prandiale، ينزلوها. وكاين les insulines اللي يشدوا 24 ساعه. هادوك les insulines تاع 24 ساعه، مثلا عندنا actuellement في الصيدليات عندنا la détémir، عندنا la glargine، وكاين même اللي رايحين يجوا جدد اطول من 24 ساعه. هادوك باش يعدلوا السكر على دائرة 24 ساعه. والكثره هادوك ياثروا على يعدلوا السكر تاع الصباح au réveil. كيما هضرنا دركا، قلنا باللي الكبد يفرز malgré نكونوا à jeun، كي نرقدوا رانا ما ناكلوش، بصح الكبد يقعد يفرز السكر. اذا هذه الانسولين تاع 24 ساعة باش تعدل la glycémie، السكر تاع الصباح، كي ينوض المريض يصيب السكر تاعو معدل، هذيك grâce الانسولين تاع 24 ساعه. Très bien. Voilà. Alors, professeur Arbouche, quand on parle d'insuline, on pense systématiquement aux doses. يعني نتكلموا على الانسولين يجينا في البال مسألة الجرعات المناسبة للحقن. كيفاش تقدري تفهمينا؟ Alors هذه باش لازم يفهمها مليح المريض، كي نمدوا له الانسولين، قلنا déjà كاين نوعين. النوع الاول، le diabète de type 1، مرض السكري من النوع الاول، هو يسحق اكثر الانسولين من مرض السكري من النوع الثاني، surtout كي نبداو الانسولين في النوع الثاني. في النوع الاول لازم نعطوا له هذيك les schémas d'insuline باش on va calquer la physiologie، يعني كيفاش يفرز الانسان اللي يكون ماشي مريض. حنا نعطوا له le schéma اللي يشبه في اللي ما عندوش المرض. اذا نمدوا الانسولين rapide 3 خطرات كل ما ياكل، مع يشرب قهوه، يفطر، يتعشى، ونزيدوا له وحده تاع الانسولين lente اللي تشد له 24 ساعة في الليل. اما question de dose، يعني كي نبداو على حسب 0.2 unité par kilo de poids. donc هنا الطبيب اللي يعني يشوف مع المريض ديالو، يبدا بهاد la dose ومن بعد بالعقل يزيد ولا ينقص على حسب بزاف الحوايج. اما النوع الثاني، كي نبداو ب une dose ثاني 0.3، 0.2، ونبداو غير تاع الليل، نعطو une dose في الليل تاع la lente، ومن بعد اذا ما كفاتش، هذه تاني تعود الى الطبيب مع المريض تاعو، يشوف يعني وين راه المشكل. est-ce que المشكل c'est السكر تاعو الصباح كي طالع؟ est-ce que المشكل كي ياكل اللي يطلع له بزاف سكر؟ يعني ما كاش un schéma pour tout le monde. Et vous venez de répondre à la question du temps، يعني les doses et le temps. Absolument. الوقت واللي لازم نديرو فيه هاد الجرعات هذوما. Alors l'entourage familial، professeur، il doit être vigilant، يعني لازم نعسوا المريض، est-ce que تشك روحه، يعني نقولوها بالعاميه، ولا لا لا؟ Qu'est-ce que vous préconisez sur ce chapitre surveillance de l'entourage familial؟ يعني احنا مثلا كي نستقبلوا امراض اللي عندهم مرض السكري من النوع الاول ولا من النوع الثاني اللي رايحين نديروا له يعني الانسولين، احنا ماذا بينا كي نبداو نداو المريض نديروا، احنا en tout cas في ال service وين نخدم عندنا des séances تاع l'éducation thérapeutique كما نقولوا، باش نوعوا المريض، باش نفهموه على هذا الدواء الجديد، التوعية الصحية على هذا الدواء الجديد، خاطر فيه شوية quand même حوايج اللي لازم يعرفهم. اذا نقولوا له، اذا كان راجل نقولوا له ماذا بك لو كان يعني المراة ديالك تجي معاك، اذا كان un adolescent باباه ولا يماه يجي معاه. يعني مليح نوعوا même l'entourage اللي يكون accompagné باش يسمع هذوك النصائح، خاطر نعرفوا بلي الانسولين مثلا par effet secondaire يقدر يحبط سكر، l'hypoglycémie. Alors لازم اللي معاه، لازم المريض واللي معاه يعرفوا واش هما les signes تاع كي يحبط السكر، واش لازم يديروا immédiatement. Donc لازم مليح التوعية للمريض اولا و l'entourage تاعو. Alors, si on s'intéresse à l'éducation thérapeutique, on parle systématiquement de ce passage à l'insuline. Je présume que vous avez eu des cas، يعني جاوك ناس كي تقولي لهم بلي راكم رايحين تجوزوا l'insuline، ils le prennent mal، ما ياخذوهاش مليح. À votre avis، comment peut-on expliquer ce genre de situation؟ هذه يعني باش نقول للمرضى، هذه يعني من قلبي ونخممها، يعني وكامل الاطباء يخموها. يا مريض، هذه le passage à l'insuline، انت صح كان عندك مرض سكري بالك 6 سنين، 7 سنين، 8 سنين، تشرب غير الكاشيات، ومن بعد هذيك les comprimés ما عدلولكش السكر، اذا رايح نمدوا لك الانسولين. هذه ما هي الغلطة ديالك، خاطر انت ما تبعتش مليح. كاين المرضى يقولوا لي: اه طبيبه، انا ما نحبش الانسولين، انا جاري دارها ولا ما يشوفش. لا، هذا كامل c'est des fausses idées، هذه يعني افكار خاطئه. C'est normal، هذا المرض السكري كي طول في بنادم، قلنا بلي البنكرياس يعيا، يولي يعيا، يجي نهار اللي فاش يسحق الانسولين. وقد ما نعطلو، الا لازم الانسولين وحنا نزيدو نعطلو، المريض ما يحبش، الطبيب ما يعني ما il est pas vraiment convaincu، ويزيد يقعد عام، عامين، هذا كامل راك تخسرو انت، خاطر يجيكم بعد des complications. Donc كي الوقت اللي لازم تدير فيها الانسولين، ما تخافوش، ديروها. الانسولين ما هي غير الدواء كيما دواء واحد اخر، هي هرمون اللي عندنا في الجسم، وفي هذيك اللحظة هذاك المريض تولي هذيك الهرمون ناقصه، ناقصت له، لازم نعوضوها له. يعني ما لازمش الواحد يولي يخاف، ولا هي دواء كيما دواء واحد اخر. Il y a beaucoup de personnes qui vivent des années، des décennies avec le diabète sans s'en plaindre. Il y a des malades اللي يقبلوا هذاك الدواء ويتبعوه، وما تقولوش بلي محسوب واحد لازم يكون قرا بزاف ولا خرج من الجامعة باش يقدر يتبع الدواء تاع الانسولين. Non، انا عندي des malades ما راحوش كامل المسيد، نساء كبار، شيوخه، كي نبدا لهم الانسولين يتبعوا، ما عندي حتى مشكل. C'est une question d'organisation، امر تنظيم. امر تنظيم وامر d'acceptation، c'est tout. الانسان لازم يتقبل. لازم يتقبل المرض، عطاه ربي نتقبل المرض. يقول هكذا هذا الانسولين، بالوقت الافراز ينقص تاع الانسولين. Alors, nous avons quelques questions du grand public, je vais vous les poser. Mais avant, professeur, parlez-nous un peu des nouveautés thérapeutiques, progrès de la médecine, bien sûr. Qu'est-ce que vous pouvez nous dire là-dessus؟ Est-ce que ça existe en Algérie؟ C'est disponible؟ Ça va l'être؟ واش تقدري تقولي لنا على هذا السؤال؟ Bon، نقدر نقول déjà في الوقت الحالي يعني الحمد لله عندنا ادويه، عندنا les analogues de l'insuline rapide، يعني يساعدوا بزاف pour les gérer les glycémies postprandiales. عندنا des analogues d'insuline lente et même des biosimilaires d'insuline lente، وان شاء الله رايح يجونا ثاني deux analogues lents اللي يشدوا ماشي غير 24 ساعه، يقدروا يشدوا حتى ل 36 حتى 40 ساعه. يعني وعلاش مليح كي يكون الوقت طويل؟ Malgré que نديرو une injection le soir، بصح الافراز تاع هذيك الانسولين يكون بطيء، donc ما تكونش ال risque تاع l'hypoglycémie surtout في الليل. Donc هادو يعني يزيدوا en plus la safety مليحة يعني للمريض. أسئلتكم على وسائل التواصل الاجتماعي. سؤال أول، professeur، la famille d'insuline injectée a-t-elle une relation avec l'ancienneté du diabète؟ يعني كي يكون واحد مرض سكري قديم ولا لا لا؟ معلوم، كي يكون عنده مرض سكري، ما نهضروا على النوع الثاني، خاطر النوع الاول قلنا من الاول نديروا له الانسولين فرات. النوع الثاني كي يكون عنده 6 7 سنين من مرض السكري وتكون هذيك l'hémoglobine glyquée، هم المرضى يعرفوا شنو l'hémoglobine glyquée، يعني هذاك السكر تاع 3 شهور، كي يجي يروح لعند الطبيب يعايرو ويديه للطبيب ديالو ويزيد يدي له le carnet de surveillance، يعني شحال عنده les glycémies في صبعو كي يديرهم capillaires، هذاك يكون par exemple 8%، ما لازمش نقعدوا نستناو ونستناو باش نمدوا الانسولين. Donc نبداو بهذيك قلنا وحده في الليل. وزيد بزياده، كي يكون المرض طال من 10 سنين، 12 سنه، 13 سنه، لازم يروح vers l'insuline، لازم، ما كاش يعني pour le moment حل. ما كاش خيار. ما كاش خيار، ما كاش خيار. واحسن خيار يعني الانسولين باش نعدلوا هذاك السكر. لكن il faut préciser كي نروحوا للانسولين، ça veut pas dire ناكلوا واش نحبوا ونديروا واش نحبوا. لا لا. Parce qu'attention، il y a des malades qui pensent que étant insulinodépendants، ils peuvent tout se permettre. لا لا، ما نقولش insulino-dépendant، نقول insulino-requérant و insulino-nécessitant، يعني نقولوا نسحقوا الانسولين. معلوم ممكن نسحق الانسولين ومن بعد ناكل بزاف، يعني même لو كان تاكل واش ما لازمش، يعني السكريات ما تقدرش يعني t'éviter ها، ما تاكلهاش ولا تاكلها راك تزيد في la dose d'insuline، ومن بعد كي تزيد في la dose d'insuline راك تزيد في الوزن، تولي un cercle vicieux، تاخذ les doses بزاف ومش مليح السمنه. Donc نعاودوا نقولوا لا لا، لازم la dose اللي لازم، ولازم نتبع، يعني ما نقولش une alimentation saine، كيما لازم ناكلو كامل، لا ماشي غير اللي يكون عنده السكر. هذاك السكر يعني كما قال السكر والملح مش ملاح، ما نكثروا من السكر ما نكثروا من الملح. سؤال آخر، qu'en est-il des doses d'insuline qu'on doit injecter؟ Sont-elles en relation avec la gravité de la maladie؟ يعني كي يكون المرض قاسي ولا؟ اي، قد ما يكون المرض قدام وقد ما يكون المرض طوال ويعني دار les complications، عنده rétinopathie، عنده néphropathie، عنده الكلية ما تمشيش، عنده، معناتها المرض يعني راهم شافيه les conséquences du diabète، معناتها البنكرياس تاعو راهو ناقص بزاف. تما نروحوا ماشي غير تكه واحدة في الليل، بالك الطبيب رايح يزيد له، بالك يسحق تكه في الفطور، بالك يزيد تكه واحدة اخرى في العشاء، ثم يولي يسحق اكثر، bien sûr يسحق اكثر parce que المرض طويل. Dernière question, mon père est diabétique, mais il n'a pas du tout le souci de respecter les doses, encore moins les heures. Que dois-je faire؟ هذه يعني c'est une bonne question، parce que انا نقول لهم لزملائي لازم كل يوم نشوفوا المريض اللي قدامي، parce que المريض ما يشبهش لواحد اخر. كل مريض عنده الخصوصيات تاعو، عنده الوقت تاع الماكلة تاعو، عنده la façon de manger، عنده يدير l'exercice physique ou pas. Donc tout ça revient, c'est entre le médecin et le malade. Mais quand même, كاين حلول. كاين les analogues d'insuline lente. كاين des schémas d'insuline يناسبوا المريض اللي يكون يعني يسمع الطبيب تاعو ويحب يدير، معليش لازم زوج ثلاثة أربعة تشكات، يقول لك أنا قابل، معناتها زوج ثلاثة أربعة تشكات. يدير بزاف تاني les contrôles تاع الدم في صبعه أو قابل نروح لهذاك le schéma. Mais كي يكون المريض كيما راك تقول لي ما يتبعش مليح، ما يسمعش مليح، معليش كاين des insulines اللي يساعدوه، هما في نفس الحقنة مخلطين ب l'insuline rapide و l'insuline lente. نقدر ندير له تكه واحدة ولا زوج على حسب يعني واش يسحق في le cycle تاعو glycémique، واش يناسبو. Mais كاين حلول على حسب واش قبل المريض. يعني كاين des patients sérieux وكاين des patients اللي Enfin, je veux pas dire sérieux parce que les autres, c'est pas qu'ils sont pas sérieux. Mais ils prennent à la légère. Voilà. الله غالب، كاين واحد يكون كبير، كاين ينسى. ينسى كاين. وثاني باش نقول لكم حاجه، واحد اللي يكون عنده 60 سنة ويكون مازالو صحيح ولا 65 66 هو يمشي، راهو عنده لازم هذاك السكر تاع 3 شهور يكون 7%. Mais واحد دوك اللي عنده 80 82 ولا وراهو عيان، راهو ما نقدرش نكون exigeante كيما الواحد اللي يكون عنده 60 65. Donc هذاك اللي كبير بالك عنده déjà شوية قلبه عيان، نقدر نتقبل 7.5 حتى ل 8% تاع l'HbA1c. Donc le schéma تاعو ما يكونش كيما تاع هذاك تاع 65. C'est vraiment du cas يعني c'est du cas par cas. بصح واش نقدروا ننصحوا لهذه المراة؟ كيفاش دير مع باباها؟ يعني لازم تكون معاه حنينه ولا تقابحوا شوية باش يفهم؟ لا، je suis contre. انا jamais قولي لنا. Jamais قبحت les malades تاعي، ولا قبحتهم يقولوا لي non, je suis pas d'accord, parce que déjà هو المرض هذا يعني صعيب، المرض تاع كل يوم لازم تعس روحك كل يوم واش تاكل، كيفاش دير الحقنة تاع l'insuline، c'est pas facile. Donc حنا لازم نساعدوا المريض، il faut jamais culpabiliser le malade. نروحوا كيما قلت لك vers le schéma le plus simple، نعطوا له un schéma اللي يكون اسهل له باش يقدر يتبع. Très bien. Voilà. Vous êtes très pédagogue en tout cas. Merci. Merci beaucoup, professeur Zakia Arbouch, je rappelle, chef de service endocrinologie, diabétologie, CHU Bni Messous, Alger, et ancienne présidente de la Société algérienne de diabétologie, la SADIAB. Merci beaucoup d'avoir accepté notre invitation. Merci. شكرا على تلبية الدعوة. Merci à vous de nous avoir suivis. قعدوا معنا، رايحين نتكلموا également prochainement على ال diabète، وهذه الخطرة مع l'avènement du mois sacré de Ramadan. سلام, à très vite. هذا العدد برعاية les laboratoires Novo Nordisk.